Les amis, bonjour, هذه واحد la vidéo très intéressante غادي نهضروا على l'avatar client. Je me suis rendu compte d'une chose, ان بزاف ديال les débutants فاش كيجيو يلانسيو واحد البرودوي في المارشي، alors que ça soit dropshipping, e-commerce ولا اي بيزنس جينيرالمون، ما كيعرفوش شكون هو l'avatar client ديالهم، شكون هو الكليون، شكون هذا اللي من بغيتي تبيع داك البرودوي. وهذه سي اون كيسيون très امبورطونط اللي مالوغوزمون لا بلوبار ديال الناس ما كيحطوش على راسهم هذا السؤال. فاش كيكون معايا شي واحد مثلا كيوريني لو سيت ديالو وكيوريني لا استراتيجي، كنقول ليه اوكي، ولكن شكون هو الكليون ديالك؟ باسكو حيت كنشوف لو سيبلاج ديالو كنلقاه مسيبلي 18 65، مسيبلي مثلا الوغ في ليكزامبل ديال الناس اللي كيلونسيو في شي نيش بحال دابا الباتس، كتلقاه كيبيع ان برودوي مثلا بور شيان، غادي يدير في لي سونتر دانتيغي شيان وغادي لونسي لا كامباني بحال هكاك، و بيان سور ما غاديش يجيو دي ريزولطا مزيانين، سكي ان بو نورمال. داكشي علاش قبل ما تلونسي اي كامباني بوبليسيتير غادي تجلس، غتشد ورقه وستيلو وتبدا ترسم شكون هو الكليون ديالي، شحال لاج ديالو، فين كيسكن، واش مجوج، واش عنده الدراري، فين كيخسر الفلوس ديالو، سيدير شنو هما لي برودوي اللي كيشري اخرين. مثلا في لو كا ديال البيتس، اوكي، الناس اللي عندهم انيمال دو كومباني جينيرالمون غادي يمشيو بقى يشريو داك الماكله ديال لي كروكيتس بور شيان داك التربيق، غادي يمشيو للفيتيرينير، غادي يمشيو يديروا هادي، غادي يمشيو يديروا. دونك بوزطوا هاد لي كيسيون كاملين وغتشدهم وتكتبهم في ورقه، باش او مومون où tu vas rentrer dans le ciblage Facebook, parce que Facebook c'est juste un outil, ça va pas te ramener des clients. انت en amont خصك تجلس وتدوز الوقت. شحال من واحد كيجي كيدوز ما كيرسمش كاع في ورقه، ما كيشد ورقه وستيلو، ما عندوش، كيجي ديريكتومون الفيسبوك ادز وبدا يدخل شي شا اج 18 65 عايشين في ايطازوني، وبدا يطلق لا كامباني، وهنا كيخسر الفلوس ديالو. علاقاش اي واحد مثلا، انا ما عنديش مثلا ان شيان ولا ان شا، ولكن شي نهار مشيت لايكيت شي باج ديال شي كلب ولا شي حاجه، دونك لو سيبلاج ديالك ما كيكونش انتريسون. دائما tu vas aller au fond des choses، دوز الوقت، باسكو جو كومبرون الناس لي ديبوتون، باسكو كيكون مزروب يلاه كيصايب لو سيت ديالو وكيزرب يدخل الفلوس، مي سي اون موفيز ابروش. Passe du temps fait avec le ciblage ديالك، c'est la partie la plus importante قبل ما تلانسي لا كامباني. Ensuite il faut personnaliser داك لي زادس ديالك، البوبليسيتي خصك تبيرسوناليزي. الا كنتي كتهضر افيك اون بيرسون دو 60 ans ما غتهضرش معاها بحال كيما تهضر واحد عنده 20 عام. الا كنتي كتهضر مع امراه ماشي بحال كتهضر مع راجل. الا كنتي كتهضر مع واحد اغريكولتور ماشي بحال واحد خدام في البنكه. دونك دائما بيرسوناليز. دابا غادي ندوزو ليكرون باش نوريك واحد ليكزامبل. هذا واحد لو سيت داك النهار كنت كندور سور انترنت، هو يبان ليا سي ان برودوي تري انتريسون، عندهم ان سيت حتى هو مزيان، وغادي ندخلو نشوفو لو سيبلاج ديالهم، ونشوفو شكون هو لافاتار كليون ديالهم، نشوفو لو سيت كومون إلي كونستروي بارابور لداك لافاتار كليون ديالهم، باسكو يفو كونستروير لو سيت ديالك باش يعجب داك الكليون تيب ديالك، تو. دونك اول كونتاكت كان عندي مع هاد البرودوي هو هاد لا فيديو. الا غادي ندوزها لكم، الوغ جو با ميتر لو سون باش من تصدع لكمش راسكم. بون غرو كتشوف، بون جو تو ليز فوار، راه كاين سو تيتراج. الوغ لي كود اللي كيخدموا راه انسبيري من لايروسباسيال، فهمتي، باش كيعطيو القيمه للبرودوي ديالهم. الوغ نزيدو عاوتاني غادي يهضروا على لو فات كو هاد البرودوي ما كيخليش ليريتاسيون، باسكو الناس اللي كيحسنوا ابخي الغازاج كتجي ليريتاسيون. هنا كيوريوك لا فاسيليتي باش كتبدل لي لام، وهنا لارغومون انورم 100 عام ديال الكارونتي. ما كاينش شي برودوي انت كتعرفو فيه 100 عام ديال الكارونتي. en même temps فهمتي، سي ان بو دو ميتال، شنو غادي يوقع له؟ ما عنده ما يوقع له. ابخي بون راه غايقص 100 عام افيكتيفمون. تري سامبل، شي بحال داك الرازوار ديال جدك القديم. جينيرالمون جدك ولا هذا راه كانت عنده رازوار واحد ما كيبدلوش، فهمتي، كيشري هذاك. دابا نعاود نوريه لك توتالور، كيشري ديك اللعيبه وصافي كيبدا يبدل غير لا لام رازوار. فوالا كيوريوك لي ديزاين اللي كاينين عندهم. هو لو برودوي فريمون تري بو استيتيكمون، سي ان اوبجي زوين اي سامبل. بون صافي هادشي ندوزو لا باج ديال، بون ملي كتشوف لا بوب كدوز من بعد لا باج برودوي، كيجيبوك ديريكتومون في لا باج داكوي ديالهم. بوركوا كيجيبوك في لا باج داكوي؟ باش يعاودوا لك ليستوار، باسكو لا تو اي بري، راك شتي لو برودوي عجبك اي تو اي بري ا فوار ليستوار. بروميير كونتاكت غادي تشوف ان لو برودوي شادو انورم، فهمتي، افيك لي مان، فهمتي، حورش ديال بصح، بور انسبيري باش يعطيو ديك ليماج. انت tu veux te projeter, c'est-à-dire tu veux être داك l'homme
لو مال الفا فيريل و فهمتي يدين ديال الخدمه فهمتي حورش ديال بصح واخدين ان نوم نوار وغادي تشوف في لا كومونيكاسيون ديالهم اوم نوار اوم بلون فهمتي دائما كيخدموا باسكو لا سيبل ديالهم بجوج يفون با اكسكلور واحد ليتني ابخي ما دايرينش لي زازياتيك ما بانوش ليا مي بانوا ليا في هذا في لي زافي كليون كاين واحد الشاولين تماك بوتيتر باسكو ما كتنضلهمش اللحيه بزاف هما الا كتعرفوا الشينوا جينيرالمون تكون عندهم غير بحال هكا وما ما كتكبر لهمش اللحيه ابخي ما كنضحكني غير نجوتو مي جينيرالمون كاين دي زيتني اللي ما كتكونش عندهم اللحيه بزاف بحال دابا لي زانديان دامريك يسون امبيرب ما كتنوضلهمش اللحيه كاع كومبليتوم جينيرالمون ماشي كاملين ابخي كتهبط كتلقى لون بلون كما قلت لك وكتلقى كيليميني شي شويه نضيد راسو هذا حتى هو كيحسن ابخي لو برودوي دابيل ديالهم بيان سور هو لا لامب رازوار وحنا غادي نشوفوا الثمن ديالها كي داير ومن بعد كاين الابسيل باسكو اون فوا باعوا لك لا لامب رازوار كتولي كليون وكتدخل في ديك لا كوميونيتي الا لاحظت راه يسون تران دو كونستروير اون كوميونيتي اوتور دو برودوي ديالهم هاد البرودوي اول فان دخلت في لاباج ديالتهم اول مره بان هذه 4 سنين enfin tout au long des 4 ans ils sont en train de construire تدخل تشوف لي بوست اشاك فوا شي حاجه جديده مي كيما قلت لك غادي يشدوك بالغازوار ومن بعد غادي يشدوك بلي برودوي اكسسوار بيان سور كاين لي كريم هذه لا كريم ديال العينين مثلا ابخي كاين لا تروس كامله الباك كيخدموا داك البليرو فهمتي باش تكون داك لوم انسيان فيريل زعما داكشي ديال اللي كيخدم البليرو فهمتي ابخي بون كيديروا لك باسكو ايزون بوزوان دو فوندر غادي يبيعوا لك داك لا كريم غادي يبيعوا لك باش تغسل وجهك tout en gardant داك ليسبري ديال المال الفا غادي الا لاحظتي في لا كومونيكاسيون الباكاجينغ ديالهم باكاجينغ سامبل فهمتي بيض مكتوب بالكحل ما كيدخلوش في الزواق وداك التخربيق بحال لي برودوي نقولوا انتر غيمي بور فام جينيرالمون لي فوندور هكا اللي كيبيعوا دي برودوي بور هوم ما غاديش غادي يبقاو دائما يخدموا هاد لي كود سامبل نوار بلون بحال ليكزامبل ديال كوكا الوغ كوكا ملي هانتوما بقات تسمعوا حتى القهوه كتهبط لي هنايا كوكا ملي خرجوا كوكا سون سكر هي الكوكا لايت لاحظوا بان عند الرجال ما كيشريوهاش بزاف باسكو بوغ داك لايت زعما فهمتي ماشي راجل فهمتي بون تا كومبري هو لا تقدر تشرب لايت وانت راجل ماشي مشكل دونك هما يخرجوا لهم كوكا زيرو باسكو لي زوم غادي يمشيو فيغ داك زيرو ولا لاحظتي ميم لي كود اللي كيخدموا صافي يدخل القرعه كلها كحل مكتوبه زيرو بدون مانيير ان بو بروت فهمتي اي سي ان بو لي ميم كود دائما ملي كيفيزيو الرجال غادي يخدموا لي كود كوم سا ان تروك سامبل اي تو هما ليدي اللي كيبغيو يعطيوك وانك انت راجل فهمتي جينيرالمون كتلقى الدراري كيقول لك انا عندي غير جيل دوش كنغسل به شعري كندوش به كنغسل به سناني كندير به كلشي بور سو ديفيرونسي دو لا فام اللي غادي تقول مو غادي تخدم هذا البرودوي بور هادي جو سوي با ان تران دو فهمتي كنقول لك ان الرجال خصهم يديروا هذه القضيه نو كنهضر دان بوين دو فيو ماركتينغ باسكو كاين الناس غادي يقولوا لي لا وكذا نو جو سوي ان تران دو بارلي دان بوين دو فيو ماركتينغ اونيكمون لي كود اللي غايخدموا وميم ليسبري ديال لو سيت راه لاحظتي لو سيت ايبر سامبل مكتوب الكاركتير بولد فهمتي باش فيريل فوالا تري سامبل ابري كتدخل هنايا دائما كاين داك لو ستيل ريترو فهمتي ديال لوم اونسيان باسكو بون راك عارف كوم كوا في داك ليماجينير كوليكتيف كيبقى داك لوم اونسيان زعما هو لوم فيريل راك تلاحظ غادي يخدموها في الافلام غادي يخدموها ان بو بارتو فهمتي جو سي با كتفرج في الفيلم 300 راه كتلقى دوك الرجال فهمتي اللحيه وكذا المهم تا كومبري سكو جو فو تيكسبليكي وميم هنايا الباكيج اللي غادي يخدموا هنايا الكوير فهمتي هكا في دائما دون داك ليسبري ديال سكي سون تران دو زعما ديك لا كومونيكاسيون اللي بغاو يوصلوا لك الوغ كنزيدو عاوتاني هنايا توجور لو ستيل مينيماليست سامبل l'argument d'autorité très très important انت غير كتشوف هاد لي لوغو كتقول ان هضرات عليهم سي ان ان سي ان بي سي دونك تو دي راه واي هضروا تقال
الوغ نيفو ما غاديش يكتبوه فهمتي، ماشي بحال في لي سيت ديال الدروب شيبينغ ساهلين كيجي كتحط لي لوغو كاملين ما كيهضر معاك حتى واحد. نو الوغ النيفو سا فايت بروبليماتيك الا كتبتي وحطيتي اللوغو ديال هذا. سكو tu dois savoir سي كو هاد لي جورنو كاملين كتخلصهم، راه نورمال باش دوز ان ارتيكل بوبليسيتير عندهم كتخلصهم كيافيشيوك، دونك ما فيهاش زعما شي حاجه كبيره، شاكان لا سوم اللي غتخلصهم. ابخي هنا لي كليون غادي يوريوك لي كليون ريال، الناس اللي مخدمين هذا البرودوي. فوالا غادي تشوف كو سي ان بو تو الموند فهمتي، راه مخدمين تقريبا توت لي زيتني هنايا، كاع لي ستيل دو هذا مثلا عنده هادي، هذا محسن فهمتي، باش ماشي غير كنسيبليو غير هذاك اللي كيحسن اللحيه كامله، لا غادي نسيبلي حتى هذاك اللي كيخلي اللحيه، باسكو اللحيه سي اسي طوندونس اون سو مومون، دونك ما نبغيش نزقل هذاك حتى هو. شوف هذا كيكرر كلشي، وهذا كيخليه بحال هكا، هذا كيخليه بحال هكا، هذا افيك سي زونفون باسكو سون اون تران دو سيبلي même le père de famille فهمتي. دابا qu'est-ce qu'on est en train de faire؟ on est en train de définir هذاك اللي قلت لكم قبيله لافاتار كليون. احنا قلنا اوم جينيرالمون غادي تكون عنده فوق 30 عام 35 حتى الكثر. سافا يتخ واحد لوم سيتادان جينيرالمون كيعيش في المدينه، غادي يقدر يكون بير دو فامي، غادي يقدر يكون بلون نوار غو فهمتي، كاع لي زيتني بغينا نسيبليهم هنايا. الوغ شنو كاين اخر؟ ما ابخي كاين الريفيو ما غاديش ندخلوا له دابا، مي ابخي تو بو نتا الا بغيتي تدخل لو سيت يمكن لك تشوف. غادي نشوفوا البرودوي كي داير اون لو ميم، شنو دايرين فيه. الوغ هادو الباكيج داك، غادي ندخلوا ديريكت للبرودوي من بعد نشوفوا شنو كاين. الوغ هادو كاع لي فينيسيون اللي كاينين عندهم، ندخلوا لهذا نشوف الثمن بشحال كيبيعوه. درت لي اتو كارت سي با سكو جو فولي فيغ. دابا نوريكم اوسي واحد لاسوس زوينه دايرينها، ملي كدير ان برودوي اتو كارت هنايا اوتوماتيكمون كيزيد لك الابسيل ديريكتومون في وسط الكارت ديالك، وإلا عجبك انت كدير لي اتو كارت وكيتزاد اوتوماتيكمون فهمتي. هذا غادي يبيع لك غير هذاك هذا لا تروس ديال الفواياج ديال البرودوي، راه كدير $39 بوفوار. ابخي انت ملي كتشري البرودوي بوحدو كيدير $123، راه كان 145، هاد شتو قبيله كان 145. وكيعطيوك لا ريشارج بور 3 موا. حنا غادي ندخلو باش تفهم كومون سا مارش. الوغ فين هو البرودوي؟ دابا كنهضر معاكم و en même temps je suis pas concentré. فوالا هو هذا، لا هذا الباكيج، هذا الباك ستارتر ديالهم. بون نشوفوا الباك ستارتر دو توت لي مانيير. شوف لو برودوي هو بوحدو راه كيدير شي 120، ولكن فاش كيدخلوا لك معاه زعما الباكيج دو فاصون سي بور تونكوراجي، باسكو انت فاش كتدخل ما غاديش تمشي تشري غير هذيك بوحدها فهمتي، غادي تشري هذيك بلوس داكشي اللي معاها. دونك هما كيديروا لك باكيج باش يشجعوك باش تشري اكثر، ابسيل كلاسيك عادي بلوتو باكيج. فين هو البرودوي اللي بغينا نلقاو؟ ميم لو نون دو برودوي الا شتي هيبر سامبل. فوالا بغيت نوريكم غير البرودوي باش تشوف لا كومونيكاسيون اللي دايرين عليه. الوغ بوحدو كيدير $75 كوم tu peux le voir il est très cher، ولكن هنايا كيعطيوك لي زارغومون. عندك 100 يوم غتجربوا غتشد البرودوي داكوغ، ما عجبكش ردوا لنا. جينيرالمون هذاك اللي غادي يرد سو جونغ دو برودوي غادي يكون قليل، باسكو فوالا شنو غادي يكون، شنو ما غيعجبوش كاع، شنو ما يكونش كيدير والو زي غازوار وصافي تشوف. ابخي كيعطوك 100 عام ديال الغارونتي. pourquoi toi tu vas refuser؟ tu te dis واحد فيه 100 عام وبيان سور فري شيبين. راه هذا هذا هو اللي كيدير 145، هذا بالستيل فهمتي بالميتال، وهذا بالالياج ستيل. واقيلا هو الحديد، هو الحديد. ما عرفتش علاش كاين لا ديفيرونس، بوتيتر هاد الماتيريال بلو شير مي بون جو سي با، ما نقولش اون بيتيز. وابخي عندك لو شوا هنايا وغادي وكيطلع المهم ça c'est à toi après de choisir. même chose هنايا توجور لو رابيل l'argument d'autorité. راه حنا هضروا علينا هاد لي ماغازين اللي كبار ومعروفين بزاف، il te montre la facilité de changer parce que ديك لا لام جينيرالمون كتخلع. جو سي با واش عمركم حسنتو بهاد الززوار باسكو الززوار سميتو راه كتزقل كيحيد لك وجهك فهمتي، تري دونجرو. انا واحد الساعه كنت حتى انا بور مو سونتير هذا كنحسن بداك اللي كيتحل كومبليتمون، كنت كنقاد به تشوف لي بات فاش كنت صغير. مي بون دابا كلشي بالطوندوز بلو سامبل.
الوغ كيقول لك انك بون في الباكيج غادي يعطوك 8 ديال لي لام، وهذوك 8 ديال لي لام غادي يكفيوك 3 موا. الا لاحظتي هنا بون ils vont communiquer sur la simplicité, ils vont communiquer aussi sur l'économie. كيقول لك صافي كم كوا هذا اخر لام غتشري، اخر رازوار غادي تشري، ما تعاود تشري حتى شي حاجه اخرى. ابخي هنا راه كيدخلوا لك عاوتاني دوطخ برودوي. هاد السيبور ديالو راه كيدير شي 30 دولار حتى هو. ابخي جابوا هذا يوتيوبر جو بونس، واحد اليوتيوبر معروف. بون غادي نطلق لا فيديو ونحيد الصوت. Alors malheureusement في هاد لا فيديو ديالهم tu peux pas l'avance، دايرين بحال لي فيديو ديال انستغرام كوم سا بور توبليجي باش تفرج. بون ماشي مالوغوزمون بور نو في هاد لا فيديو. الا لاحظتي توجور مينيماليست، لو ستيل مينيماليست، باسكو لي زوم غادي يبغيو زعما حنا اون با بوزوان دو بليزيور برودوي. ولا لاحظتي ميم شي لي زوطخ مارك مثلا نيفيا، مثلا نيفيا بور هوم، يفون كومونيكي حتى هما على هاد القضيه هادي، انك انت لوم غادي تخدم اون سول كريم، ما غاتخدم حتى شي حاجه اخرى، انك تخدم جيل دوش كدير به كلشي، فهمتي؟ ils sont toujours في هاد ليسبري. ابخي بون ما غاديش نفرجكم في لا فيديو كامله، مي غتلاحظ انها كتحسن دو مانيير نورمال، ماشي شي حاجه ميم طوندوز كتحسن احسن منها. مي بو امبورط باسكو انت لو بوزوان ديالك هنايا ماشي هو باش تحسن، لقاش لو بوزوان ديالك سي دابارتونير لهاد لوم، tu vois le mal alpha وما الحسن، راه اي غازوار il peut te faire ça. بون فالو ليسي راه كاس كيحسن داكشي، راه ما كيحسنش حتى مزيان. المهم غارونتي افي وتخربيق وكلشي توجور لوم نوار لوم بلون دائما باش ما يخليو حتى شي واحد. فوالا هنا غادي يهضر لك على ليكونومي تري سامبل فيزوال، كيعطيك اون ايماج بشحال كيتقام عليك العام، وهذا بشحال غادي يتقام عليك. تشوف ساتيغ الا ما شديناكش في لو مال الفا غادي نشدوك في لو مال اللي بغى يقتصد. فوالا وهنا كيعطوك لا غام كامله. هاد الشيء هادي اللي قلت لك كدير 30 دولار، سي ان اوبجي بو تري بو فينالمون، راه باسكو فهمتي ميتال سكولتي في الميتال، وفهمتي 29 دولار. انت جينيرالمون فاش غتشري تقدر تشري مع هذاك، باسكو بغات تشد هذيك كتحطها فوق الارض فوق لافابو، نو غادي خصك ان سيبور ديالها باش تشد لا غام كومبليت. اي فوالا ابري كاين لا تروس دو فواياج وكاين اللعيبات اي تو. الوغ باش نرجعوا نوريكم واحد حاجه اخرى، نوريكم ديجا لي بوبليسيتي ديالهم. الوغ بون هنا لي زافي كليون تري تري امبورطون. الا لاحظتي لي كليون كيشريو وكيصوروا وكيصيفطوا لهم ايبر امبورطون. هنا سكو تو بو فير سي دوني دي كود برومو للناس باش كيشريو من عندك، تقول له نعطيك كود برومو اللي درتي لنا في كليون. كلشي كيديرها، علي اكسبريس، ويش، tout le monde le fait. Alors parfois quand on des coupures في les vidéos, je m'en excuse, c'est parce que on dit des réunions et tout, donc je dois reprendre, mais grâce au montage généralement ما كتعيقش. Alors نرجعوا لو سيت. بون كيما قلت لك هنا كاين لي témoignages clients، غادي تشوف ça va vraiment renforcer ديك لا communauté، و ça va renforcer انت الثقه ديالك باش غادي تشري sans problème. bon après bon راه c'est pas la peine de هذا. alors نشوفوا شنو كاين اخر عندهم. Alors, je بغيت نوريك aussi que كاينين des concurrents ديالهم qui sont en train de surfer على la même vague تاعهم. Alors, ils sont moins forts، ما عندهمش la même capacité que هادي، مي تا هما فهمتي عندهم دي سيت مزيانين. كاين هذا مثلا، هذا هو اللي قلت لك بحال الرازوار ديال جدك، ça coûte très cher، فهمتي راه 200 دولار، sachant que راه ما فيه حتى شي حاجه. ابري بون غادي يقول لك كيخدموا دي ماتيريو نوبل بحال التيتان، بحال دابا تشوف تو طالور، وعندك la possibilité باش تختار la finition, donc tu personnalises, donc ça va justifier un peu الثمن. Sache qu'il y a des gens qui sont prêts à poser 200 dollars à le produit sans problème, parce que c'est un produit de qualité. En plus qu'il y a une ناس qui vont l'offrir en cadeau. Bon, il a لاحظتي bon راه كاين des petits changements بيناتهم, mais ça reste des objets d'art اللي غادي يبقاو bon d'art, oui c'est un peu de l'art finalement, اللي غادي يبقاو pour toute la vie. عمرو ما كيخسر. هذه هي لا كومونيكاسيون ديالهم كاملين, toujours dans le même esprit simple. ولي فوتو انت كتشوف لي فوتو كي دايرين بارفيت. شو غير هذا راه كيدير 42 دولار. ابري سا مو شوك با، عادي كاين ميم بلوس.
Mais tu vois la qualité, parce qu'il y a des gens qui sont prêts باش يخلصوا pour des trucs de qualité. Et كيما قلت لك les gens aussi اللي غادي يشريو des cadeaux. ما يمكنش تشري كادو لشي واحد دير 20 درهم وتجيبو له. Après ça dépend la personne اللي كتدي داك الكادو د 20 درهم. Mais كاين des gens اللي ما تقدرش دير لهم شي حاجه كدير 20 درهم نورمال. Après كاين واحد اخر الوغ وهذا ناقص لو سيت ديالهم بزاف. غادي تلاحظ بان ميم الفابريكون ما تبدلش مي حتى هما يسون ان تران دو سورفي سور لا ميم فاغ. ولكن الفوطو عندهم ناقصين شي شويه ماشي بحال هادو مي حتى هما سور لا ميم فاغ. بون هادو راه ناقصين بزاف ماشي شويه. حتى هما يفون اوتيليزي داك لي ميم كود. الوغ شنو بغيت نوريك اخر؟ بغيت نوريك لا بوب ديال ليفولوسيون ديال لي بوب ديالهم او كور دو طون. بون الوغ خدينا من 2019. بون غادي تلاحظ ان هذه باغ اكزومبل لون دي بروميير بوبليسيتي ديالهم. راه ما بقاش لا فيديو كتبان مي غنوريك الديتاي. غادي تشوف لو سيبلاج اللي كانوا كيديروا. كان عندهم ان سيبلاج تري لارج باسكو مازال ما عرفوش شكون هو لافاتار كليون ديالهم. مازال ما عرفوش شكون الكليون اللي غادي يشريو داكشي كامل. شارجي نتايا فوالا. يلا بون كنخدم دروبي سباي في هذا. يمكن لك تخدم اي سيستم اخر. الوغ هنا كانوا كيسيبليو غير الاسترالي 30 40 طون اونيكمون لي زوم. غادي نوريك بلاصه اخرى غادي يسيبليو ان بو العالم كامل. الوغ غادي تقول لي منعم كيفاش درتي باش جبتي غير لي بوب ديال هذا لو سيت؟ تري سامبل. كنمشي لي فيلتر هنايا وكندخل غير السميه ديال لو سيت ديالهم في داك لو شون دومين وغادي يجبد لي غير لي بوب ديال اون مارك باغ اكزومبل. الوغ هذا جو بونس واحد دار 6000 لايك. بون تشوف كو داروا بوكو دو بوبليسيتي. الوغ بارفور كيخدموا ليماج بحال دابا هنايا اون ايماج سامبل ça vend parce que عندهم de très très belles photos et parfois aussi qui خدموا la vidéo et كيما قلت لك ils vont alterner homme noir homme blanc toujours انت عاوتاني هذا تشوا كيضحك avec les enfants ديالو et tout. alors هنا داروا اون فام هي اللي كتفهم داك زعما كومون سا مارش اي تو. غتلاحظ بان لا بوب ما خدماتش بزاف ماشي ما سيتي اون فوت ماركتينغ ديالهم. شوف كيفاش كيجي الباكيج ديالهم. كتصلع بها كدير بها كلشي. هنا تافي الباكيج بحال ديال شي تليفون اي سا رونفورس باسكو ملي كتشري شي حاجه وكتشد ان باكيج زوين سا رونفورس فريمون داك لو سونتيمون دو كاليتي. شو هذا كارجا كامل ما خلاتو زغبه. ابخي ما كنضحك على حتى شي واحد راه كل واحد كيدير اللي بغا في راسو. جو سو ان تران دو هذا بحالي تقريبا. مي انا لو بروبليم اللي كاين عندي سي كو جو بو با مو رازي لا تيت بهاد امبوسيبل كيدوز عرفتي. j'ai déjà essayé c'est horrible. la sensation moi كتعجبنيش بزاف ما عرفتش. alors هذا je pense ils ont ciblé tout le monde. شتي هنا سيبلاو العالم كامل تقريبا. برازيل كندا دنمارك حتى المغرب سيبلاو. après سيبلاو لي ترانش داج كاملين. je pense que هنا ils étaient en train de chercher شكون هو الكليون تيب اللي غادي يشري من عندهم ميم اوم فام. غتلاحظ ان لي فام راه les femmes plus de femmes que d'hommes. وهنا لي ترانش داج. الوغ هادشي كامل اللي كنوريك بغيت نوريه لك باش قبل ما تلونسي اون بوبليسيتي tu vas venir étudier. par exemple le cas ديال هادو لافاتار كليون ديالهم صافا يدخلهم تقريبا بين 30 حتى ل 60 عام. plutôt je dirais 30 45. هذا هو لو كور دو سيبل ديالهم. ولكن cela n'empêche pas de cibler aussi plus haut. Ça va être un homme urbain généralement, un homme اللي عنده un revenu. انت راه ماشي مازال كيقرا ولا شي حاجه. un homme qui veut s'affirmer فهمتي بغا تكون عنده ديك لا بوزيسيون ديال المال الفا فهمتي. généralement bon c'est la volonté ديال les hommes كاملين. ça va être un homme aussi اللي بغا économiser peut-être ما بغاش بقى يخسر في داك لي ريشارج او لا ما بغاش يخسر الوقت aussi في لي ريشارج باسكو باغ اكزومبل انا وليت كنحسن شعري باسكو ما بقاش فاهم ما كيعجبنيش نمشي نجلس عند الكوافور وبقى نتسنى بوندون ساعتين باش يدوزني. ما عاد فهمتي مع الوقت ولات سا مو ديرونجي ما كنبغيش نبقى نتسنى. يا اوسي باسكو ما بقاش عندي الشعر بزاف. ايماجين بقى نوض لي غير الجنه بقى الوقت. c'est la principale raison. et après comme ça c'est mieux فهمتي c'est plus simple. ما كتوليش كتخسر الوقت ديالك فهمتي. ما تقعد الشامبوان على ليميت
يمكن لي ندير غير الجيل دوش فهمتي جو بو ميتر سكو جو فو سي تري رابيد ما كتبقاش تخسر الوقت ديالك في شي حوايج كتنوض الصباح ما كتحتاج حتى شي حاجه كتنوض بحال كيما نطي بحال كيما مشيتي مي فوالا فهمتي كل واحد علاش كيقلب جينيرالمون فوالا جيسبر تكون عجبتكم هاد لا فيديو حاولت ندير اون اناليز ما دخلتش دون لي ديتاي ساشي كو باش ندير اون اناليز فريمون poussé راه ça va prendre des heures ça va prendre des jours وانا كنétudier وانا كنشوف شكون هو اي ضروري لو تيست الا ما درتيش لو تيست انت كتلاحظ هنايا داروا اشاك فوا داروا دي تيست باش كيعرفوا شكون هو لو كليون تيب ديالهم دونك حتى نتوما جو vous encourage vraiment passer du temps في هاد لا بارتي هادي باسكو سي تري امبورطون و اون فوا كتولي كتعرف الكليون ديالك غادي يمكن لك تبقى تخسر عليه لا بوبليسيتي مزيان parfois il arrive que كيسحابك انت بين هذا هو لافاتار كليون ديالك alors que l'avatar كليون ديالك سي une autre personne اكزامبل مثلا في هذا البرودوي صعيب باش تفكر انك تسيبلي لي فام مي لي فام يمكن لهم يشريو هذا البرودوي باغ اكزامبل باش يعطيو كادو لور ماري ولا شي حاجه بحال هكا دونك لي تيست سي تري امبورطون ولكن عاوتاني ما تقدرش تيستي كلشي في الاول باسكو بون لو بودجي بوبليسيتير ني با انفيني دونك فوكاليز توا سور واحد لو كور دو سيبل ومن بعد افيك لو طون يمكن لك تشوف دوطخ سيبل tu vois دونك فوالا لي زامي الى عجبتكم لا فيديو لايك سبسكرايب بارطاجيوها مع صحابكم الا بغيتو تقيدوا في لي كوتشينغ راه عندكم لي لين dans la description غادي تهضر مع السبور il va vous guider et voilà à très bientôt تهلاو لي فراسكم تشاو